الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء وعلى آله خير آل. أما بعد، فيا أيها الناس، إن الدنيا عدوة لله عز وجل، بغرورها ضل من ضل، وبمكرها زل من زل، فحبها رأس الخطايا والسيئات، وبغضها أم الطاعات ورأس القربات. قال الله تعالى: وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان. وقال: قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى الكافر منها شربة ماء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا إن الدنيا ملعونة وملعون ما فيها إلا ذكر الله وما والاه. وقال ابن عمر رضي الله تعالى عنهما: والله لا ينال أحد من الدنيا شيئا إلا نقص من درجاته عند الله، وإن كان عنده كريما فالعبد من أسبغ بالبلغة، فإن الزمان أشرف من أن يضيع في طلب الدنيا. وروي أن جبرائيل عليه السلام نزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا محمد، إن الله عز وجل يقرأ عليك السلام ويقول: أتحب أن أجعل هذه الجبال ذهبا وتكون معك أينما كنت؟ فأطرق رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال: يا جبرائيل، إن الدنيا دار من لا دار له، ومال من لا مال له، ولها يجمع من لا أقل له. فقال جبرائيل: يا محمد، ثبتك الله بالقول الثابت. قال الله تعالى لموسى عليه السلام: يا موسى، إذا رأيت الفقر مقبلا فقل مرحبا بشعار الصالحين. وعن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: يؤتى بالعبد يوم القيامة فيعتذر الله تعالى إليه كما يعتذر الرجل للرجل في الدنيا، فيقول: عزتي وجلالي ما سويت الدنيا عنك لهوانك عليك، ولكن لما أعددت لك من الكرامة والفضيلة اخرج يا عبدي إلى هذه الصفوف، فمن أطعمك في أو كساك في يريد بذلك وجهي فخذ بيده فهو لك. والناس يومئذ قد ألجمهم العرض فيتخلل الصفوف، وينظر من فعل ذلك به فيأخذ بيده ويدخله الجنة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. أكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم.